السلام عليكم، نتمنى كامل تكونوا بخير وانتم تشوفوا في الفيديو. اليوم باذن الله راح ندير معاكم غاتو مول الشاش ولا حلوة تنشا، كل وحده كيفاش تسميها. الغاتو هذا حلوة جزائريه تقليديه. نخدموه غير بالنشا، ما نستخدموش فيه الفارينه نهائيا. الوصفه اللي راح نعطيها لكم اليوم هي الوصفه الاصليه لهذا الحلوى. نحتاج فيها بيضه تكون بدرجه حراره المطبخ، مغرفة صغيرة تاع لافاني تكون مملوءة جيدا، 125 غرام تاع زبدة تكون هي ثاني بدرجة حرارة المطبخ، ونص كاس سكر جلاسي، نص مغرفة صغيرة خميرة الحلوى، خميرة كيميائية، ونشا باش نلمو به العجينة. كما قلت لكم ما نستخدموش خلاص الفارينة، راح نلموه غير بالنشا فقط. اول حاجه راح نديرها، جبت غيسيبيون راح نحط فيها الزبده كما قلت لكم تكون بدرجه حراره المطبخ. راح نضيف معاها نص كاس تاع سكر، وراح نخلطهم مليح بالباطر. نزيد معاها ثاني لافاني ونخلطهم مليح بالباطر حتى نتحصل على كريمه ويذوب هذاك السكر. هذه الحلوى راح تجي بزاف خفيفه وتجي بزاف هايله. شفتهم بزاف في مواقع التواصل الاجتماعي قاعدين يهضروا عليها، وقلت اليوم باذن الله نعطيكم الوصفه نتاعها والوصفه الاصليه. من بعد راح نضيف بيضه تكون بدرجه حراره المطبخ، راح نضيف عليها رشه صغيره تاع ملح، ونكمل نزيد نخلطهم مع بعض حتى يتجانسوا كامل المكونات. من بعد راح نعطيكم المقدار تاع النشا قد هدات لي بالضبط. هذا الكاس الاول راح نضيفه بالتدريج، ما نضيفوش دفعه واحده، نبدا نضيف فيه ونبدا نلم في العجينه. راح نزيد معاه نص مغرفه صغيره تاع خميره كيميائيه، ما نكثروش بزاف الخميره باش ما يطلعش وتبدل لا فورم تاعو. راح نلمو مليح. ضفت الكاس الاول، هذا الكاس الثاني هو ثاني راح نزيد نبقى نضيف فيه تدريجيا ونلم في العجينه. لازم تجيني عجينه تكون شويه طريه ولازم ما تلصقش في اليد. كمل لمها حتى تلملي مليح. كملت ضفت الكاس الثاني ضفته كامل. مازالت العجينه شويه تتلاصق في اليد، مازال ما تلمتليش مليح. راح نضيف نص كاس ونحطه تدريجيا ونشوف قد هدات لي بالضبط. زدت نص تاع كاس، حطيت منه غير ربع فقط ونبدا نلم فيها. اذا ما تلمتليش راح نزيد نكمل الربع المتبقي. هذا الجاتو بزاف ساهل ويجي بزاف بنين وبزاف خفيف. راهي تلمت معايا العجينه، يعني نشا بالضبط دات لي 2 كيسان بربع. التست اللي نديرو باش نعرف القوام تاع العجينه راح نديرو بيدي الناشفه، هي اللي نمس بها العجينه باش نشوفها اسكو تتلاصق ولا لا. لاخاطر كون نبقى نكمل باليد اللي نخدم بها راح العجينه تبقى تتلاصق وتبان لي باللي مازالت مخصوصه نشا. كون نكمل نزيد لها راح تنشف العجينه وما يجيش مليح الجاتو. من بعد جبت قمع وقاعدة نشكل فيهم وردات بهذا الشكل، كل مرة ندير صبعي في النشا ونشكل فيهم. في نفس الوقت شعلت الفرن يسخن على 180 درجة. كما قلت لكم دايما ديروا صبعكم في النشا باش ما تلصقش، وواصلوا الخدمة تاعكم.
هام ليكم راح ندخلهم يطيبوا على 180 درجة في فرن مسخن من قبل. بعد ما طابوا طيبتهم يجيو صفر من التحت، ما يجيوش حمورة بزاف، ومن الفوق يجيو بيوضة كما راكم تشوفوا فيهم. من بعد جبت معجون وراح نبقى نلصق كل زوز كعبات مع بعضهم. اللي ما تحبش تلصقهم بالمعجون تلصقهم بكريمة الزبدة. كما نديرلهم كيما هيك كل زوز كعبات مع بعضهم. بعد ما كملتهم درت لهم على الحاشية نواد كوكو، جاو بزاف هايلين. نتمنى انه الوصفة تاع اليوم تكون عجبتكم. راح نقسم معكم حبة تشوفوا كيفاش جا من الداخل. وما تنساوش تخليوا لي كومونتير تاعكم وخليوا لي جيم لا فيديو، واذا عجبتكم الوصفة بارطاجيوها مع حباباتكم وصحاباتكم.